صدى الدعوة يحييكم، فحيونا نحييكم، فحيونا نحييكم. حادث غريب وقع في الحوطة يثير حديث الناس، وتردي الحمار مقصود من على شاهق في حي مال. صدى الدعوة يحييكم، فحيونا نحييكم، فحيونا نحييكم. أيها السادة، نرحب بكم في نشرتنا المحلية لهذه الليلة، فأهلا بكم جميعا. وقع حادث لسيارة أعرابي بجانب مسجد النور بالحوطة، وذلك عندما لم يسيطر السائق على قيادة السيارة. مراسلنا من هناك بعث إلينا هذا التقرير. حادث غريب في الحوطة لا يكاد يوصف. سيارة أعرابي تفقد فراملها لتهرول مسرعة من عقبة كؤوت لترتطم بصبة إسمنتية، ولتستقر بعد ذلك على إحدى جنباتها. ولعل الناس لا يذكرون حادثا كهذا يقع في الحوطة، مما جعل الناس يهرعون لمشاهدة السيارة إثر ارتطامها. وهكذا الحادث القريب يجمع البعيد والقريب ليدلو كل واحد بتحليله لأسباب الحادث، وخير ما يتناقل بالألسنة قدر الله وما شاء فعل. مراسل صدى الدعوة بجانب مسجد النور. تردى حمار مبسوط من على شاهق في حي مالك وفارق الحياة إثر ذلك. واختلفت تحليلات الناس عن السبب الرئيس لتردي الحمار. مراسلنا من حي مالك بعث إلينا هذا التقرير. سقوط حمار مبسوط هو الخبر الذي عم أرجاء الحوطة. لقد كان حادثا فريدا من نوعه بين أوساط الناس، فضلا عن أوساط الحمير. وكما كان الخبر فريدا كان مؤلما أيضا، كيف لا؟ وقد جعل ذلك الحمار وقته لإسعاف الناس بالغاز لإنضاج طعامهم. صبور وجاد لا يحب التسكع في أسواق الحوطة كسائر الحمير. ولكن حدث أمر لم يكن يتوقع، وأمام هذا الحدث اختلفت تحليلات الناس عن سر سقوط الحمار. أهو انتحار للهروب من العمل الشاق الذي يفرضه مبسوط، أم هو كما يقال شهيد المحبة؟ ولقد تمكنا من طرح سؤال على مبسوط من سر سقوط حماره. منها هنا صوتت هذه القصة ماساتها حينما ودع ذلك الحمار هذه الحياة من فوق هذا الجبل ليخلف صديقه مبسوط حزينا كئيبا. ولم يتمالك مبسوط نفسه حينما وصله الخبر حتى ارتمى بجانبه، وكأنه يشاركه في الموت كما شاركه في الحياة. مراسل صدى الدعوة حيد مالك الحوطة. صدى الدعوة يحييكم، فحيونا نحييكم، فحيونا نحييكم. غربت شمس الحياة وانا حزيني، يوم صيرني الفرق صفرا يديني. غربت شمس الحياة وانا حزين، يوم صيرني الفرق صفرا يديني. هكذا الدنيا تفرق يا حماري، وش قرا تردي بنفسك يا حنيني، وش قرا تردي بنفسك يا حنيني. يوم شفتك مرتمي ألقيت بنفسي ودمعي ينهال ويتحول
يتحدر بعيني وسمع ينهال ويتحدر بعيني غربت شمس الحياة وانا حزين يوم طيرني الفرس صفران يديني كم تحملنا المصاعب يا رفيقي نتنقل بالذبب والله يعيني نتنقل بالذبب والله يعيني هكذا الدنيا تفرق يا حماري يا حنيني وشرى ترجي بنفسك يا حنيني هكذا الدنيا تفرق يا حماري وشرى ترجي بنفسك يا حنيني وشرى ترجي بنفسك يا حنيني وشرى ترجي بنفسك يا حنيني وشرى ترجي بنفسك يا حنيني